سيهم شنقريحه واقف حاني الراس قدام قائد افريقيوم. السلام عليكم، معكم سعاد نوفا وهذا فيديو جديد. شوفوا هاد الصورة، وتا واحد ما يقول لينا باللي راه هذا ذكاء اصطناعي، لانها مهزوزة من الصفحة الرسمية ديال السفارة ديال ميريكان في الجزائر. شنقريحه واقف بحال داك النونوس ولا داك الوليد المؤدب ال cute اللي كيتسنى المعلم يدير ليه نجمه في الدفتر ديالو. لا وزن، لا هيبه، لا حتى حاجه. كيتسنى الاوامر من قائد ديال افريقيا سميتو داغفين اندرسون. السميات عندي معاهم مشكل، لكن الطريقة باش واقف، انا نخلي لكم screen في الفيديو كامل. الطريقة باش واقف راه لا اله الا الله. راه قلت لكم السيد داك الحقد وداك التعنتيت اللي فيه، اللي كيديروا مع المغرب ويديروا مع هادوك الناس عندهم تما، وداير فيها انا ربكم الاعلى، استغفر الله عليها جملة، قدام ميريكان كيولي قطيوط قطيوط صغيور. ملي كتشوف مغاربة ديالنا معاه بحال هاد الناس، كتلقاهم جالسين بواحد الوزن، بواحد الهيبة والرسميات ديال بصح. عمك تبون، plutôt تا تبون مبهدل بحالهم، عنده سلسل منحني. عمك شنقريحه ها نتوما كتشوفوا، وهذه راه ماشي اول مرة، راه طرات ليه مع الفرنسيس. ايوا الهبة من عند الله. تحياتي.